يعني كنت نرقد في الشارع، بصح ربي فتح لي الباب واني عند امرأة، الحمد لله. نصبر حتى اخر دنيا ان شاء الله. ولدي اللي شفتو انا ما نشوفوش دنيا واخره، لازم يقرا كي الناس. يبقى يعيش كي الناس، كي الناس، يعيش كي الناس، ياكل كي الناس، يشرب كي الناس. وين 50,000؟ كل 50، كل 50، كل 50 وين؟ لا قادر ندير صوالح ماشي ملاح، نسرق، نخدم مخدرات، بصح لا. معليش ماما. تزوجت 14 في عمري. كي زوجت 14 في عمري في ابني ما قدرش البيبي، ما قدرش يخليني، خافني لاني عاقده مع بابا واني صالعه واني باش خاف لي نورثهم. محسوب قال لي ما عندي ما وليدي ما نستعرف به، بغا نتلاقى معاه غير يشوفوا برك، لا بغا المدية ما نديش. أصلي متبسة نسكن في كوريبا، بعدا كي رحلوا تهدمونا البرارك، وليت كارية في trois caves، نخلص 18 مليار الشهر، والسيد يطلب عليا بالعام، انا معاه من رايح نجيب يا نرى خلص الكرا ونبقاو ناكل ولادي. على هذيك خرجت نطلب. حابة الجزائر بصح ما مديتش حقي من الجزائر، انا ما عطاتناش حقنا، شغل ماناش ولادها.